من الشعر حكمة. البردة السورية. أقول: استنهض السيف واترك ثورة القلم، سورية الآن تشكو سطوة الصنم، لا يرجع الحق أقوال منمقة، فالسيف أصدق إنباء من الكلم. قد عاث في أرضها أذناب طاغية، وأمطروا أهلها من وابل الحمم، فربهم لا أدام الله ربهم، من الغباء تولى قمة الهرم. هو ألدغ لم يجد قولا ولا عملا، وطول ذاك القفا من أبرز السيم. هو ألدغ لم يجد قولا ولا عملا، وطول ذاك القفا من أبرز السيم. لم يسلم الله عدوا من تطاولهم، تبارك الله في جاه وفي عظم كل ابن غدر، وإن عظمت جرائمه فخلف راية حزب البعث يأتمم. راجعت تاريخ شام العز كيف علا على المغيرين رغم تكالب النقم، لكن وجدت فعال الغر فاقتهم. يا فاجر العرب جدد فاجر العجم، وما درى أن خيل الله غالبة، وكل باغ بحول الله منقصم. ألا فهبوا أسود الشام، إن لكم في ساحة الحرب بأسا غير منكتم، وخلفكم أمتي تهفو لعزتها، شبابها فتية من جند معتصم. قد عاف عهد خنوع وامتطى أملا، في مغرب اليمن أو في مشرق الكرم. دمشق أنت فأغرق مصر مدمعها، جرح العروبة كل غير منقسم. والثأر أذن في العمري منتفضا، أجاب بالأزهر الميمون ألف كم. عرس الشهادة في درعى له ألق، عرس الشهادة في درعى له ألق، غنت له القدس ما أحلاه من نغم. أين الخلافة؟ أين الخلافة تعلي صرح أمتنا، وترفع الظلم عن أهلي وعن رحمي، وترجع العزة أمجادا مسطرة، وتنشر العدل خفاقا مع العلم. إنا على العهد يا فيحاء فانتظري، فمولد الفجر يأتي من دجى الظلم. من الشعر حكمة. إصلاح غير سياسي. قالوا فساد في السياسة ساري، وكرامة الشرفاء في إهداري، والسجن والتعذيب فرض واجب، ودمي حلال واستبيح الدار. والصامتون إذا تكلم صمتهم طحنت رؤوسهم مدى الجزار. وإذا الجرائد غلقت صفحاتها كي لا تذيع فضائح الأسرار، وإذا بجوف الليل فزع نومكم زوار فجر دون أي قرار، فاعلم بأنك آمن ومؤمن، وبأرض مصر تعيش في استقرار. باسم الطوارئ أنت وغد مجرم، وتخون عمدا دولة الأحرار، وتريد إفساد النظام بأرضنا، وتسير ضد إرادة الأقدار. يا من حكمتم بالسياط شعوبكم، هل يرتوي الظمأ بحر النار؟ نبغي الحياة بعزة وكرامة، فلما الحياة بذلة وصغار؟ أحكمتم فعدلتم فغدوتم، تخشون حتى دبت الصرصار. ما بين غانية وكأس عشتم، ونذوق نحن مرارة الصبار. إعلامنا قد ضم كل سفيهة ولقيطة
قد سربلت بالعار والكفر أشرع في مناهجنا يدا وموارد الأوطان في إهداري وكرامتي قد بعتها مبخوسة أقبح بباخس قدرها والشاري قد قالها الدهشان قبلي حكمة في وصف سادتنا ذوي الأفكار قدام فأر في شجاعة أرنب في غدر ذئب في ذكاء حمار أولا تراهم في المعامع أسلطوا سيف الخنوع ومدفع الإنكار وتجرؤوا حتى شكى إقدامهم صوت الأثير ونشرة الأخبار ومن الكياسة والفطانة أنهم رغم الخطوب تمسكوا بخياري حتى شغلنا رغم كثرة ساحنا حتى شغلنا رغم كثرة جمعنا ساح السراب وخانة الأصفار إن رمت ذكر مآثر لم تكفني كتب ولم تفصح لهم أشعاري إن كان قولي قدره من فضة فالصمت من ذهب وذاك خياري. من الشعر حكمة.